قاعد في امان الله في عز الشتاء، خلصت شغل العيادة ولاقي تليفون: حقنا يا دكتور، معانا بنوتة تعبانة. قلت يمكن طفلة عندها التهاب أذن وسطى وموجوعة ولا حاجة، انزل مفيش مشكلة. نزلت لقيت آنسة كده مدموزيل عندها بتاع 20 سنة بتموت، معاها بتاع 17 18 راجل، كل واحد منهم قد الباب. فبتفكر بقى في المواقف اللي زي دي، أكيد في مصيبة. دخلت: خير يا جماعة؟ بلع دبوس طرح. تمام. قلت شكلها ليلة طويلة. دخلت قعدت: اقعدي يا بنتي. بصيت عليها لقيت الدبوس، ربنا ما يوريكم، اللي فيه وردة كبيرة ده، وراشق في جدار الزور من جوه من تحت لفوق. على قد ما زعلت على قد ما فرحت، لاني شايفه يبقى في امل ان احنا نجيبه. كل زملائي اللي سمعوا القصة دي لاموا عليا ان انا ما دخلتش البنت دي العمليات. الحقيقة انت لو حطيت نفسك مطرحها او مطرح والدتها او والدها، هترمي نفسك في النار علشان المريضة دي، من غير طبعا ما احكي تفاصيل كتير. ربنا قدرني وشلته. البنت نازلة روحها ردت. اللي مزعلني في القصة عدم التقدير اللي حاصل من 17 راجل. التقدير على فكرة يا جماعة ما بين البشر وبعض مش شرط يبقى مادي، في تقدير معنوي، في تقدير أخلاقي. أي مهنة في الدنيا لازم يبقى في منها مردود. الطب بالذات مهنة إنسانية في الأساس الأول، المردود بتاعها نفس قصاد نفس، فيها تقدير. ما يكونش الردود من عينة انت طلبت كشف وخدته، لا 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 خالص. انا لو لقيتها لوحدها من غيركو، من غير 17 راجل، برضو كان ربنا قدرني وشلته. المفارقات دي هي اللي بتخلينا نكمل. العيانة دي هتفضل فاكراني طول عمرها إلى ما شاء الله. أساتذتي كلهم لاموا عليا إن أنا ما دخلتش بالبنت دي العمليات واديتها بنج كلي، لكن الوقت والحالة الصحية اللي قدامي وحالة القلق الرهيبة اللي في الأسرة في الوقت ده، مع شوية ثقة كده في الله، تخليك إن أنت تجمد قلبك، والحمد لله على كل حال.